السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. العيد على الابواب. هنعمل مع بعض البيتي فور من غير مكنة وبطريقة سهلة ومقادير بسيطة جدا. يلا بينا مع بعض على الطريقة. ده نص كيلو زبدة او سمنة. تمام. وبحرارة المطبخ طبعا. ومعايا ربع كيلو سكر. ومعايا الدقيق ده قد السكر وقد السمنة، يعني كيلو الا ربع. خلاص. ومعايا حوالي 4 بيضات. تمام. دول 4 بيضات صغيرين، ممكن تستبدليهم ب3 بيضات كبار. تمام. لكل كوباية بيضة. هنحط السكر على السمنة وهنضربهم كويس جدا، نخفقهم لحد ما الخليط بتاعي يبيض ويبقى زي الكريم شانتيه كده وهش جدا. خلاص. ويبقى بالشكل اللي معايا ده. خلاص. تمام كده. السمنة دابت تماما مع السكر. هنحط عليها البيض. طبعا البيض عليه رشة فانيليا، نسيت اقول لكم. البيض كنت حاطه عليه رشة فانيليا. وهنضربهم كويس جدا مع بعض. خلاص. لما الخليط كله يتجانس مع بعضه هبتدي انزل بالدقيق. ماشي. هحط على الدقيق طبعا رشة بودر صغيرة. تمام. مش كبيرة، لان برضو البيض بيحل محل البودر وبينفش في العجينة. انا عملت لكم قبل كده البيتي فور، عملته بالماكينه، وكان المقادير الدقيق اكتر من كده علشان خاطر الماكينه بتحتاج العجينه تكون ماسكه عن المقدار ده. فتمام. لكن انا عشان خاطر هعمله في كيس الحلواني فلازم تكون العجينه طريه، وعشان اعرف تنزل معايا وتشكل معايا. خلاص. وهفضل لحد ما اخلص كميه الدقيق بتاعتي كلها والعجينه تبقى معايا بالشكل ده. خلاص. وهبتدي بقى اجيب كيس الحلواني بتاعي واحط فيه العجينة. خلاص. والبلبلة بتاعت اللي هي شكل اللي هي النجمة دي، زي بتاعت بلح الشام، هي دي اللي هشتغل بيها، او شكل الوردة. خلاص. لو احتاجتي دقيق بيختلف من حد لتاني، ممكن تحتاجي دقيق حطي دقيق. لو لقيتي العجينه زادت معاكي جامد او ان هي بتسيح منك، لا هنحط لها شويه دقيق عادي مفيش مشكله. طبعا انتي هتعرفي الحاجه دي وهي في ايدك. وهبتدي اجيب صينيه او صاج، وابتدي اعمل بالشكل ده وردات او صوابع بالشكل ده. سهل جدا ومبياخدش وقت خالص خالص، وتسويته بتكون سهله جدا. هوسع علشان خاطر ممكن يزيد معايا، او تجربي واحدة في الفرن. هو كده كده لازم ينفش معاكي. خلاص. عشان البودر والبيض وعلشان خاطر السمنة فبينفش معايا، بس مش ايه مش قوي يعني. خلاص. تقدري تحطي دقيق زي ما قلنا معاكي لحد كيلو. انت معاكي كيلو الا ربع، تقدري تضيفي ربع كيلو كمان. لو لقيتي ان العجينه سايحه منك او كده بتقدري تحطها برضو في التلاجة علشان خاطر يعني تساعدك شويه، لان السمنه بتسيح في طبعا في الجو اللي احنا فيه ده. بص تلاقي السمنه ساحت معاكي وتلاقي العجينه طريت جدا. دي برضو صينيه تانية سهله جدا وما فيهاش اي حاجه خالص، وما بغتش مننا وقت خالص خالص. هوريكم شكله لما طلع معايا من الفرن. طلع معايا بالشكل ده. وبقيه العجينه حطيت عليها كاكاو. وده شكل البيتي فور معانا. عمل لي كميه ما شاء الله، النص كيلو السمنه عمل لي الكميه دي زي ما انتم شايفين ما شاء الله. هنبتدي بقى نزينه. التزيين بقى براحتك، انا مش هحدد فيه حكايه التزيين، كل واحد حر وكل واحد بيزين بطريقته. مثلا شوكولاته دارك وشوكولاته بيضه ومربى وجوز هند. تلزقيهم كده مثلا بالمربى، تحطيهم في شوكولاته بيضه. تعمليهم بشوكولاته دارك وجوز هند. شوكولاته قصدي بيضه وجوز هند، او شوكولاته برضو دارك وجوز هند. براحتك خالص. التزيين ده براحتك. كل واحد يعني بيزين بطريقته وحسب ذوقك. في ناس اصلا مش بتحب تزينه خالص وبتحبه كده من غير تزيين. فطبعا دي مش حاطين فيها اي حاجه، دي لكي مطلق الحريه فيها. خلاص. وهفضل كده ازين فيه او الزقه ببعضه او لوحده فرداني لحد ما اخلص الكميه كلها. وهوريكم شكله بعد ما خلصت البيتي فور. بعد يعني ايه الافكار اللي انت ممكن تحبيها او تشوفيها لو عجبتك.
وبكده خلص معانا البيتي فور، سهل جدا وبسيط مفيهوش اي حاجه خالص زي ما انتم شايفين. شكله حلو قوي، طعمه جميل جدا، لا ناعم قوي قوي ولا خشن، لا طعمه متماسك، مقاديره مظبوطه، طعمه حلو جدا. الولاد بيحبوه جدا وبيبقى حلو في المناسبات وفي الاعياد. بنحبه جدا في تقديم مع الكحك والبسكوت والسابليه وجميع المخبوزات اللي احنا بنعملها في العيد. وكل سنة وانتم طيبين، وربنا يجعله عيد سعيد علينا وعلى أمة محمد يا رب. لو عجبكم الفيديو سبسكرايب للقناة ولايك وشير وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وإن شاء الله انتظرونا في حلقة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.